سلام سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو نيشانالي بيتساب ببسلخمو سلامكم بزحترف يدلي دقع بيتو ويومعري انكو عدما ناف شانالي بسلام مزاهم نيلو معنتي فيديو زخوون كحني كم تلومد عدتاوي شرفي بزالي محلقا ويكعا بحاولا إلوون بنا إثيوبيا نقد بانكي كمون بالعلمة أنزا شرفا نايقلي بانكتات إنماني النزول لو معنتي الرشوعات ويكعا جانواري 15 زرزر هاجرات كمن أمريكا دولار يورو سويس فرانك أستراليا دولار كندا دولار تشاينا يوان باوند ستيرلينج كويس دينار يونايتد عرب إمارات درهم سعود عرب ريال أومان جوردان بحرين وزت زوالينا كرئي سناي زانحي سناي مكتتال نشان علي حدش تزخونكم سبسكرايب نبرات زخونكم كعني لايك شير بمقار نخطب براتات تعني بتحت الناي اللابو لايك شير نتقور لي كعني كابلبي إنا مسكمكية بمجمرة أنريو ناي أمريكا دولار خول ناي أمريكا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 151 قرشن نتوي 3 سنتيمن شرف كلو 100 ناي أمريكا دولار بعسرت حمشت شحن حدا 160 كجزاء وعيلة دولار بناي وقاقن بانكي 152 قرشن نتوي 9 سنتيمن شرف كلو 100 دولار عسرت حمشت شحن كل 296 قرشن الناتجزء وعيلة دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 289 قرشن نتوي 29 سنتيمن شرف كلو 100 دولار 18,929 قرشن الناتجزء وعيلة مالتيو أسئلة نريو يورو يكون يورو بناي إثيوبيا نقد بانكي 276 قرشن نتوي 51 سنتيمن شرف كلو 100 يورو 17,651 قرشن كجزاء وعيلة يورو بناي داشن بانكي 181 قرشن نتوي 32 سنتيمن شرف كلو 100 يورو 18,132 قرشن الناتجزء وعيلة يورو بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحاولة 310 نتوي 10 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 22,10 قرشنيو الناتجزء وعيلة زالو مالتيو أسئلة نريو ناي سويسرلاند فرانك ويكعا ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا نقد بانكي 184 قرشن نتوي 95 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك ب10,495 قرشن كجزاء وعيلة ناي سويس فرانك بناي وقاقن بانكي 292 قرشن نتوي 0.6 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك ب10,926 كجزاء وعيلة ناي سويسرلاند فرانك بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحاولة 336 قرشن نتوي 16 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويسرلاند فرانك ب23,616 قرشنيو الناتجزء وعيلة زلو قتيلنا نريو ناي أستراليا دولار خون ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 98 قرشن نتوي 7 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 9,870 ناتشرفة وعدلو أستراليا دولار بناي وقاقن بانكي 203 قرشن نتوي 30 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار ب10,330 كشرف وعدلو أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحاولة 226 قرشن نتوي 54 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 10,654 قرشن كشرف وعيلة مالتيو أسئلة نريو ناي كندا دولار خون ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 207 قرشن نتوي 56 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 10,756 قرشن
كشرف وعيلالو كندا دولار بناي داشن بانكي ب110 قرش نتبي 21 سنتيمن كشرف كلو 100 كندا دولار 11 قرشن يمزالو كندا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 236 قرش نتبي 15 سنتيمن كشرف كلو 100 كندا دولار ب10,3615 قرشن كشرف وعيلالو مالتيو أسئلة نريو ناي تشاينا يوهاني كخون ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا نقد بانكي ب21 قرش نتبي 0.5 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتا شحن 150 الناقز أو عيلالو إثيوبيا نقد بانكي ناي تشاينا يوهان بناي النات بانكي 24 قرش نتبي 28 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتا شحن 428 قرشن الناتجازة وعيلالو ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 27 قرش نتبي 16 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتا شحن 716 قرشن الناتجازة وعيلالو بمقصع لنريو ناي إنجليز باوند سترلينج يكون ناي إنجليز باوند سترلينج بناي إثيوبيا نقد بانكي 298 قرش نتبي 37 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند سترلينج ب10,987 قرشن يمزالو باوند بناي وقاقن بانكي كلتا 206 قرش نتبي 31 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 2631 قرشن كجزء وعيلة مالو مالتيو باوند سترلينج بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا كلتا 254 قرش نتبي 10 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند سترلينج 25,410 كشرف وعيلالو سكاب حزي كنريو زنحنا ناي أوروبا هاجرات يمثل نيرو أسئلنا نريخ عني ناي عرب هاجرات إكخون كم ناي عرب هاجر أقدمنا نريو إتابع عالمنا أقدامي درجة تسارع تركب بخبر التشرف ناي كويت دينار يكخون قدمنا ناي كويت دينار مسكارنا لايك شر مقباركم الرقاقزو حدا ناي كويت دينار بناي إثيوبيا نقد بانكي 4,884 قرش نتبي 3 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 4,460 يمزالو مالتيو ناي كويت دينار بناي أوروميا بانكي 498 قرشن نتبي 85 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 4,985 قرشن يمزالو مالتيو ناي كويت دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 616 قرشن نتبي 0.5 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 61,605 كشرف وعيل زالو مالتيو أسئلنا نريو ناي يونايتد عرب إمريت ويكعا ناي دبي درهم ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانكي 41 قرش نتبي 10 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب إمريت درهم ب41 شحن 10 قرشن كجزء وعيلالو إثيوبيا نقد بانكي ناي دبي درهم بناي أواش بانكي 44 قرش نتبي 10 سنتيمن كشرف كلو شحنا دبي درهم ب44 شحن 10 قرشن كجزء وعيلة مالو ناي دبي درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 51 قرش نتبي 55 سنتيمن كشرف كلو شحنا دبي درهم 51 شحن 55 قرشن كجزاء ويكعا كشرف وعيلالو أسئلنا نريو ناي سعودي عرب ريال يكخون حدا ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 4 قرش نتبي 4 سنتيمن كشرف كلو شحن ناي سعودي عرب ريال 4 شحن 4 قرشن يمزالو ناي سعودي عرب ريال بناي أواش بانكي 43 قرش نتبي 51 سنتيمن كشرف كلو شحن ناي سعودي عرب ريال 43 شحن 51 قرشن يمزالو مالتيو ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 5 قرش نتبي 44 سنتيمن كشرف كلو شحن ناي سعودي عرب ريال 5 شحن
44 ቅርሽን ይመጸሎ ማለት እዩ። እንግዲህ ክብራት ኣሕዋተይ ኣብ ስዑዲ ዓረብ ትርከቡ ንስኻትኩም ሓበሬታ ተወሃቡ ኣብ ኮሜንት ክንደዚ ብክንደዚ ኣብዚ ቦታ ሓዊልና እናበልኩም ኣብ ኮሜንት ተጻሓፉ። ኣነ ኮሜንት ከነብብ ከለኹ ብ20 ሓዊልና እናበሉ ይጽሕፉ ነይሮም። 20 ማለት ከባቢ 50,000 ይመጸሎ ማለት እዩ። ትክክለኛ ሓበሬታ እንድሕር ኮይኑ ስልክ ቁጽሪ ብምቕባል ብውሽጢ መስመር بتصبغ حوالا نختحولهم يا بزي قد عمي فتحتنا يلا مالتيو سلازي حابريتا زمسلي ونقريلن تخكرني حابريتا أكوبين تصحافو مالتيو كاتسيلنا نريو ناي أومان ريالي خون ناي أومان ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 409 حرن قرشن ندبي 4 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أومان ريال ب49 شحن 148 قرشن كجزاء وعيلالو مالتيو قصيلنا نريو ناي جوردان دينار يكخون ناي جوردان دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 367 قرشن ندبي 9 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي جوردان دينار 26 شحن 709 كشرف ويكعا كجزاء وعيلالو قصيلنا نريو ناي بحرين دينار يكخون ناي بحرين دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا ب500 حد قرش ندبي 96 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي بحرين دينار 50 شحن 196 قرشن يمزألو مالتيو نايلو معنتي علتاو الشرفي طر 7 ويكعا جانواري 15 كمزي كشرف وعيللو حوالا بزعب حوالا نزارم نحرد علينا كم معلتنا ومعلتي بتعمي ناوسخا الزركب እንግዲህ ክብራት ኣሕዋቴ ሓደ ክልተ ሰለስተ መንጠን ደሞ ልዕሊ 10 ቅርሺ 20 ቅርሺ እዩ ዝውስኽ ዘሎና ዝሮ ያው ናብ ምውሳኽ ገዙ እዩ ዘብል ዘሎ ሕዚ እውን ዶላር በኢትዮጵያ ንግዲ ባንክ ባዕሉ ናብ 200 ቅርሺ ከኣቱ እዩ ዝበሃል ዘሎ ማለት እዩ። እንግዲህ ኣብይ ኣሕመድ እንደዚህ ክገብሮ ኢሉ ግድን ክዛረብ የብሉን ብሚድያ መፂና ሓፈሻዊ ስለ ዘለኹም ገንዘብኩም ጥንቀበሉ ማለት እዩ። ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮና እዚኣ ትመስል ነይራ። እስካብ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልቢ እናመስገንኩ እያ። ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ሞ ከይትረስዑ።